السلام عليكم واهلا وسهلا فيكم بقناتي قناة ايناس كروشيه. اليوم رجعنا من جديد وراح ننفذ سوا هاي الطاقية الحلوة والمرتبة. طبعا هذا مقاس رجالي. راح نتعلم كل تفاصيله شو المقاس وكيف راح نعمل المقاس سوا وكيف راح نعمل هالغرزة الحلوة مع بعض بالشكل الدائري. طبعا احنا في فيديو قديم عملنا هاي الغرزة بشكل روحة رجعة، يعني إذا بدك تشتغلي كوفية، طبعا إذا حابة تكملي الطقم تشتغلي كوفية فراح تلاقيها، راح تحسني تشتغليها. طبعا فيديو قديم راح فينك ترجعي للفيديو وتشوفي كيف تنشغل الكوفية. تمام. فاليوم راح نتعلم كيف راح نشتغل غرزة الباسكت المائلة بشغل الدائري وبشغل الطوائي، وشايفين شكلها شو حلو وشو مرتبة وشو ناعمة. تمام. فينك تشتغلي منها كوفيات، فينك تشتغلي تيشرتات، يعني جواكيت، شغلات كتير. يعني هي غرزة كمان بتميل للصبياني والرجال. تمام. فانا راح اشتغل، راح نشرح سوا هاي الطاقية. طبعا انتو شايفين تشكيلة الالوان تبعها اسود رمادي وسكري. فانا اذا بدي اشتغلها نفسها فما راح تبين على الكاميرا. شايفين اللون الاسود ابدا مو ظاهر بالكاميرا، واللون الرمادي كمان صعب انه يظهر. طبعا انا مالي مكملتها لسه، راح نكملها سوا. فاشتغلت اللون الاسود واللون الرمادي ووصلت لعند يعني نهايتها ان شاء الله، وبنختمها سوا ان شاء الله. لكن انا راح اشتغل بلون فاتح، كيف بدايتها وكيف راح نصل لهون بلون فاتح، مشان توضح الفكرة بالنسبة لكم قدام الكاميرا. تمام. فانا راح اشتغلها بلون فاتح. شايفين لون فاتح. طبعا هاي موديل رجالي. عفوا، يعني هذا المقاس مقاس انا راح اشتغله مقاس رجالي. بعمل دائرة سحرية وراح نبدأ. طبعا هذا الخيط خيط إليز بيبي، انا عاملته بإليز بيبي، سماكة ناعمة، على سنارة رقم 3. سنارة رقم 3 عم توضح الرقم. سنارة رقم 3. تمام. هلا وضحت. تمام. سنارة رقم 3 وخيط إليز بيبي. تمام. وانا هذا المقاس كمان نفس الشي اشتغلته. فاذا بخيط هاي السماكة مع سنارة رقم 3 انتبهوا معي منيح. اذا حابة تعمليها لشغل تقريبا بيبي، يعني سنة سنتين 3 سنين، من سنة ل3 سنين، بتعملي بداية عواميد ب18 عمود. تمام. ب18 عمود. اذا بدك تعمليها لمقاس من 3 سنين ل10 سنين تقريبا، يعني ل10 سنين، 11 سنة، بتبدأيها ب20 عمود. تمام. 20 عمود. طبعا المقاس الرجالي راح ابدأه ب12 عمود. راح اعمل الدائرة السحرية. شايفين لفيت الخيط على ايدي، تركته مفتوح ما سحبته. تمام. شايفين، وبدخل بقلب الحلقة دائرة السحرية وبسحب الخيط. شايفين بتركها هيك مفتوحة الحلقة وبطلع سلسلتين، هدول ما بحسبهم شي ابدا ابدا. بعدين بعمل عمود ومكمل ل22 عمود. تمام. 22 عمود. كمل 22 عمود وبرجع لكم. هلا هيك بعد ما خلصت 22 عمود بشكلهم بداية العمود الاول، براس العمود الاول بسحب المنزلقة. تمام. وبطلع بسلسلتين. هلا طبعا 22 عمود راح ضاعفهم ويصيروا 44 عمود، يعني بكل عمود بكل راس عمود انا راح اعمل عمودين.
تمام. طبعا السلسلتين اللي انا ارتفعت فيهم ما راح احسبهم شي، هدول ارتفاع فقط، قلنا بنشتغلهم بالشغل الدائري ليعطونا ليسدوا الفراغ وما يعطونا السلاسل منظار مو حلو. تمام. فهي بعمل بكل عمود عمودين. تمام. كل عمود عمودين. شايفين؟ عملت 22 عمود، وكل عمود هلا عمودين ليصيروا عندي 44 عمود. راح كفي هذا الدرب وارجع لكم. وهلا هيك بعد ما خلصت الدرب الثاني بالتزويد وشكلته يعني ختمته بمنزلقة. تمام. هلا بدي اطلع بالدرب يلي بعده. هلا راح بلش بالرسمة. تمام. راح ابدأ بالرسمة. انتبهوا معي كتير منيح. طبعا انتوا في قبل تقولوا انه بدأتي ب22 عمود، مو كتير هيك، مو يعني راح تعطينا كتير عرض وهيك يعني. لا، نحنا بنبدأ بهيك يعني. انا بدأت بهذا وضاعفتهم بالدرب اللي بعده، لانه هي الغرزة ما فيني زود فيها. تمام. انا ما فيني زود بهي الغرزة. يعني هلأ مثلا الدرب هاد بدي اشتغل كمان ابدأ بالرسمة، بدي زود فيه اللي بعده ما بقى فيني زود. بدها تمشي الرسمة مثل ما هي بتمشي بالعادة. يعني ما فينك تضيفي ل مثلا كل درب تضيفي ل 4-5 عواميد، تزودي كل 5 عواميد مثلا، مثل ما بعض الرسمات تقبل الزيادة، بعض الرسمات لا، ما فينك تنتزع الرسمة. تمام. فهي من النوع الرسمة اللي ما فينا لا تقبل الزيادة. فانت شو رح تعملي؟ رح تزودي كل التزويد بداية. تمام. وبعدين تبدأي بالرسمة وتمشي فيها عادي. تمام. يعني هذا الشي مو كل الطوائف فينا نبدأه هيك ب22 عمود. تمام. انا بس كنت عم وضح فكرة مشان ما تشتغلوا شي تاني وتقولوا ها هي اللي قالت لنا انه نشتغل هيك، هي اللي يعني تحط اللوم علي. لا، هاي خاصة بهاي الرسمة، او خاصة بالرسمات يلي ما بتحسني تزودي عليها. تمام. هلأ رح أبدأ بهذا الدرب. طبعا هذا الدرب رح اشتغل في الرسمة. تمام. فأنا هون عندي عمودين. تمام. تزويدة عمودين، فأنا رح أترك أول عمود. تمام. واترك أول عمود، اشتغل بالعمود الثاني بريد أمامي بلفتين. تمام. برجع بشتغل بريد أمامي بلفتين بنفس العمود. نفس العمود. انتبهوا. تمام. ها أذان الظهر هلا عم يأذن. برجع للعمود اللي بعده، اللي قبله عفوا، اللي تركته أنا. تمام. بلف على السنارة عمودين لفتين، وبرجع للعمود اللي قبله. لا إله إلا الله. باخده هيك بسحبه عمود بلفتين، برد بنفس العمود، نفس العمود، برجع بعمل عمود بلفتين بريد أمامي. شايفين؟ أنا هلأ أول درب حسنت زود بهاي الغرزة، حسنت زود فقط بأول درب، أما بعدين لما نبلش فيها بعدين ما فيني زود. لذلك أنا اختصرت التزويد كله ببداية الطاقية. تمام. هلأ برجع بكرر نفس القصة، بلف عليها على السنارة لفتين، بترك عمود. شايفين؟ بترك عمود، بنتقل للي بعده بريد أمامي، وبشتغل كمان عمود تاني بلفتين بنفس المكان. تمام. هلا برجع للعمود اللي تركته انا، بلف على السنارة لفتين وبعمل بريد امامي. برجع للعمود نفسه وبعمل فيه تمام. شايفين كيف راح يطلع شكله؟ هلا كل عمودين هيك راح اعمل. راح اترك اول عمود
العمود اللي بعده بعمل عمودين، نفس العمود عمودين بلفتين بريد امامي. تمام، شايفين؟ عمودين بريد امامي، برد برجع للي قبله، للواحد اللي قبله، وبرد بحط فيه عمودين بريد امامي بلفتين. تمام، عمودين بريد امامي بلفتين. كمل هالدرب وبرجع لكم نشوف شكله النهائي ان شاء الله. وهيك بعد ما خلصت هذا الدرب، طبعا هلا مو واضحة ابدا الغرزة لانه شايفين تزايد مو واضحة كتير. فهلا رح نبدأ بالدرب اللي بعده بنشوف كيف رح نشتغله. طبعا بنطلع بسلسلتين وثلاث سلاسل. هلا شايفين هون هاي الغرزتين. هلا طبعا هون شغلنا نحن هون بالشغل الدائري بهاي الغرزة كله بريد امامي. تمام، لنتفق على نقطة كله بريد امامي. شايفين هلا هون هاي اربع غرز. تمام، فهي غرزة الباسكت ما بتجي انه كل اكس ورق فوقها اكس، لا، تجي الاكس هاي مثلا، تجي الاكس التانية اللي بالدرب اللي بعده فوق نص هاي ونص هاي. تمام، يعني هيك تجي هيك الاكس التانية اللي فوقها عشان. فهلا رح ابدأ بالدرب. طبعا هدول الغرزتين الاولانيات شايفين. هلا انا ما رح اترك شي، لا، رح لف الخيط على السنارة. هدول الغرزتين رح بلش فيهم. اول وحدة بريد امامي بلفتين، تانية بريد امامي بلفتين. تمام، شايفين؟ هلا بقى شو بدي اعمل انا؟ يلف على الخيط على السنارة وارجع لورا الشغل واخد هدول التنتين يلي هون يلي قبله. تمام، ليش انا رح اعمل هالحركة؟ يعني منشان اخد اتنين، لانه هي اصلا ما بتجي فوقها تماما، يعني بتجي نصها هون ونصها هون، نصها هون ونصها هون. تمام، انا رح لف بالدرب اللي قبله انا عملتهم قبل منها هيك، يعني قبل الشغل اشتغلها عادي، لا هون ورا الشغل. تمام، رح لف الشغل لقط اول وحدة وبعملها بريد امامي ورا التنتين اللي اشتغلناهم. تمام، رد بلف الخيط على السنارة وبلف ورا الشغل. شايفين ورا هيك الشغل، هيك هاي التالتة ما ننساها، ورا هدول اللي اشتغلتهم انا وبسحبها. تمام، وبشتغلها بريد امامي بلفتين. شايفين هيك تظهر عنا عشان تتعاكس مع اللي تحتها. هلا برجع بلف على السنارة الخيط على السنارة، بترك هلا اول تنتين، بنتقل للي بعدهم، باخد اول وحدة طبعا الثالثة بشتغلها عادي عمود بلفتين. تمام، بريد امامي عمود بلفتين. تمام، هلا بدي ارجع على التنتين اللي تركتهم انا. شو بعمل؟ بلف السنارة برجع ورا الشغل، باخد اول وحدة. شايفين؟ بسحبها هيك، بشتغل، برد بلف السنارة الخيط على السنارة لفتين وبرجع باخد التانية. تمام، وبشتغلها بريد امامي لفتين هيك. شايفين؟ هيك صارت عندي. رح اشتغل واحدة تانية مشان توضيح الفكرة اكتر. بترك اول تنتين، بنتقل للتنتين اللي بعدهم، باخد اول وحدة وبعملها بريد امامي لفتين، برد التانية بريد امامي لفتين. تمام، برجع على التنتين اللي تركتهم، برجع لأول وحدة، لف الخيط ورا الشغل، ورا الشغل. شو بعمل؟ بسحبها هيك ورا الشغل، بسحبها.
بدخل وباخدها بريد امامي. تمام، بشتغلها بريد امامي يعني من قدام مو من ورا. شايفين؟ بعد هيك التنتين اللي انا اشتغلتهم وباخدها بشتغل بريد امامي. تمام، رح كمل هالدرب وارجع لكم. وهيك بعد ما خلصت هذا الدرب شايفين شكلها بلشت تظهر الرسمة شوي. تمام، هلا شايفين. هلا بقى بدي يعني بدي لكم نقطة بس، انه هون انا هلا بدي اطلع 3 سنسلة. هلا كل درب يعني درب بدي اشتغله بدي اشتغلهم قدام الشغل ودرب ورا الشغل. تمام، فانا الدرب اللي قبله كان ورا الشغل طبعا كله بريد امامي. تمام، فهلا بدي اشتغل اول وحدة. هلا انا هون ما بترك قدامي، ما بترك تنتين وبنتقل للثالثة او الرابعة، لا، دغري مباشرة الاولانية بشتغلها بريد امامي بلفتين، بدي اللي بعدها بشتغلها بريد امامي بلفتين. شايفين؟ هلا بقى برجع لهدول التنتين اللي ورا الشغل. تمام، برجع هيك قدام هدول من الامام، مو من ورا الشغل مثل اللي قبله، لا، من الامام. يعني درب بشتغلهم من الامام ودرب بشتغلهم من الخلف. تمام، طبعا كله بريد امامي، ويعني من الخلف يعني بريد خلفي، لا، من الخلف يعني من ورا هدول الغرزتين اللي اشتغلتهم اول الشي. تمام، شايفين كيف طلعت؟ رح عيد بترك هلأ تنتين، انتقل للتنتين اللي بعدها. بشتغل اول واحدة بريد امامي بلفتين، الثانية بشتغلها بريد امامي بلفتين. هلأ طبعا بتحسي انه لحاله الشغل عم يمشيكي، يعني واضحين. بس شوفوا هدول التنتين شلون، شايفين؟ ما بيوضحوا، بدك هيك تشديهم تنتبهيلن كتير منيح. امام هدول التنتين، شايفين التنتين اللي اشتغلتهم امامهم. اول وحدة بريد امامي. تمام، برجع بتشتغل الثانية كمان بريد امامي، وهكذا هيك لنهاية الدرب. شايفين؟ هيك لنهاية الدرب بلشت توضح معنا الرسمة. تمام، يعني درب بشتغلون امام الشغل ودرب خلف الشغل. تمام، طبعا انا هون اشتغلت طبعا هي مقاس رجالي، يعني طولها تقريبا 22 ل 23 سنتي ارتفاعها ل 23 سنتي. طبعا اذا بدك تعمليها ولادي يعني من عمر 3 سنين ل 10 سنين 11 سنة بتعمليها تقريبا ارتفاع 20 سنتي. اللي اصغر من سنة ل 3-4 سنين ارتفاع بتعمليه 18 سنتي. تمام، فانتي هون يعني بتنقصي مثلا درب من هذا اللون، درب من هذا اللون، درب من هذا اللون. تمام، فانا هون عملت تقريبا الاسود درب 2 3 4 5 6 7 دروب اسود، 1 2 3 4 5 6 7 و7 دروب رمادي. تمام، وهلأ 1 2 3 4 عملت 4 دروب سكري. وهلأ طبعا السكري واضح باين ابيض على الكاميرا، اسفين على ازعاج الاصوات. فهلأ شايفين هون انا هلأ رح اشتغل دربين معكم بالطاقية. هلأ برتفع ب3 سنسلة، بعدين بشتغل اول وحدة بريد امامي بلفتين، الثانية بريد امامي بلفتين. شايفين؟ هلأ برجع لهي التنتين هدول هيك امام الشغل، امام الشغل. تمام، بريد امامي، برجع
اشتغل التانية كمان امام الشغل، بريد امام. بدي بلفش لهي، بترك هدول التنتين اللي فايتين لجوا بتركهم، انتقل لهي التالتة وبعملها بريد امام، انتقل للي بعدها وبعملها بريد امامي. تمام. هلا برجع للتنتين هدول امام الشغل. تمام، شايفينهم امام الشغل، ومن ورا. تمام، هيك رح كمل هالدرب وارجع لكم. شايفين شغلة؟ رح كمله وارجع لكم. هيك بعد ما خلصت هذا الدرب، هلا رح اطلع بالدرب اللي بعده. طبعا انا هلا لسه عم بشتغل بالغرزة الاساسية. تمام، رح لف السنارة على السنارة لفتين، بعدين اشتغل عمود بريد امامي، اللي بعده عمود بريد امامي. تمام، هيك عمود بريد امامي. شايفين؟ هلا الدرب اللي قبله انا اشتغلته شلون؟ انه قدام الشغل هيك. هلا لا، بدي اشتغله هيك ورا الشغل. تمام، هيك بدي ادور الشغل هيك ورا الشغل، ورا اللي اشتغلتهم هلا، واسحب واخد عمود لفتة بريد امامي. رد ارجع لورا، اخد بريد امامي. تمام، رد نرجع نكرر العملية. شايفين؟ هاي نص لهون ونص لهون، بترك تنتين، انتقل للي بعدها وبعمل عمود لفتين، عمود لفتين بريد امام. شايفين؟ هلا بدي ارجع لهدول التنتين اللي تركتهم. منين بدي ارجع؟ من ورا هدول التنتين اللي اشتغلتهم هلا. شايفين؟ هيك بسحب الخيط بريد امامي واشتغل. برد برجع التانية كمان، برجع لها من ورا الشغل وبشتغلها من ورا هدول الغرزتين اللي انا اشتغلتهم. تمام، وبكمل هذا الدرب هيك لنهايته. تمام، رح كمله وارجع لكم لنشوف كيف رح نبدأ بالريب الطاقية. تمام، كيف رح نبلش بالريب تبع الطاقية. هلا هيك بعد ما خلصت هذا الدرب كمان من الرسمة، هلا رح ابلش بالكنار الطاقية او الريب تبع الطاقية. تمام، فهلا رح ابدأ. طبعا انا برتفع بسلسلتين، وبعدين كل عمود بعمل عمود بلفة، كل عمود فوق كل عمود بعمل عمود بلفة. شايفين؟ كل عمود بعمل عمود بلفة، وهكذا لنهاية الدرب. تمام، كل عمود بعمل عمود بلفة، وهكذا لنهاية الدرب. رح كمل هذا الدرب وارجع لكم لنشوف كيف رح نعمل البريد امامي والبريد خلفي على هذا الكنار. تمام، شايفين؟ هلا هيك رح كمل داير الطاقية وبرجع لكم. هيك بعد ما خلصت درب العواميد السادة، شايفين؟ بعد ما خلصت درب العواميد، هلا بقى بدي بلش بدرب البريد امامي بريد خلفي ليعطينا الريب تبع الطاقية. تمام، انا طلعت سلسلتين هلا. تمام، فهدول السلسلتين انا رح احسبهم انه هن بدل عمود بريد خلفي. تمام، فهلا العمود هاد رح اعمله بريد امام. تمام، نجي للي بعده بريد خلفي. لا
عم تبدأ تزبط. بريد خلفي، بريد أمامي، تمام، بريد خلفي، بريد أمامي، بريد خلفي، وهكذا لنهاية هذا الدرب. تمام، بريد أمامي، بريد خلفي، بريد أمامي، بريد خلفي، هيك لنهاية الأصل، داير القبة لأصل لنهاية هذا الدرب، وبرجع لكم إن شاء الله. هيك بكون خلصت أنا الطاقية، خلصت الريب تبع الطاقية. طبعا أنا عملت فوق كل عمود ريب درب، فوق كل عمود بريد أمامي بريد أمامي، فوق كل عمود بريد خلفي بريد خلفي مثل منه، لحتى أعطاني هذا الشكل الحلو، شكل الريب. طبعا وهو عبارة عن أربع دروب مع الدرب الأولاني السادة، وثلاث دروب بريد أمامي بريد خلفي. وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. بتمنى يكون الفيديو عجبكم وكان مفيد وممتع بالنسبة لكم. إذا كنتوا أول مرة بتشوفوني يا ريت تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. دمتم على خير، وإن شاء الله بشوفكم في فيديو جديد، وإلى اللقاء.